الو، مين؟ نعم موجود. تكرم ريبان. ايه قوم طالبينا. خود. الو، اهلين سيدي، اهلين سيدي، امرك سيدي، حالا حالا سيدي، طبعا سيدي، امرك سيدي، مع السلامة سيدي. مين؟ سيدي يعني مين في غيره؟ شو بده؟ عازم جماعته على الساونا. ريبال؟ ايه لحظة ريبال، قل له يدبر لنا تلفزيون من المؤسسة بدون ما نوقف على الدور. هلا محرزة شغل سيدي بهيك شغلة بلا طعمة، أي واحد من المرافقة بيجيب لنا تلفزيون، إيه مو محرزة. مو محرزة؟ لكن بس شاطر يغير لك اسنانك مشان تلفظ سين سين. محرزة؟ ايه طبعا محرزة، لأنه كنت أحكي وما يفهم علي. هديك المرة عم نقول له أنا عم بعمل له المساج، عمل له شو؟ سخسخت سيدي، فهمها غلط، كنا حنروح حالنا. قام قال لي روح ولا روح ساوي اسنانك تضرب بالموديل.